هذا البرنامج برعاية رامي. الروح القتالية موجودة، الاندفاع حبيت موجود نسقسيك. والامل موجود. راك sûr بلي انت هو جوني؟ دقيقة ونصف كل ما عندك يومي تبقى تسقسي فيا، خليش تفرج. تماسك. انت جيت la famille باش تتفرج. شوف، انا جيت la famille باش ندير ثلاث عفايس. الاولى ناكل. جدا. وال deuxième؟ باش نزيد ناكل. رودريغيز. وال troisième؟ يجب ان Troisième باش نشوف شكون هذا جوني ديب اللي شعر الاصفر والعين الخضراء. راك sûr بلي انت هو؟ انا اللي يسموه جميل يكون شباب، انا رحت وحده يسموها بسمه دمها ثقيل كيما انتيا. يدفعه. او انت ماشي جوني ديب تاع الصح كيما هما قالوا، انت sûr مطرافيكي مزور. تحقيق نتيجة. انا ما حبيتيش، ها انت يسموك ذكرى، قول حبيتي تولي souvenir كيما مرتي. ما فهمتش. انا مرتي ما طلقتنيش، انا قتلتها، فهمتي؟ في الحومه يعيطوا ليه الوحش. كذبي عليا. الميدالية الفضية، هنيئا يا محمد فليسي. ماراطون ريما، جدو مسكين اللي قعدت فيه غير deux souffles تبعتيه يجري ماراطون. ايه وين بعتو؟ وين شتيني بعتو؟ راني حاسه شغل بعتو من حتى لتيميمون يجري في هاد السخانه. يا حنونتي، بعتو من زيرالدا حتى البوفاريك. En plus علاش راكي تحسيني شغل انا بعتو بالسيف؟ انا proposé ت له، قلت له جدو على بالك راهم دايرين ماراطون غدوه ان شاء الله من زيرالدا حتى البوفاريك، لا حبيت تروح. وناض كلاني وانتي وراكي شايفتني شيخ وانا نوري لك روح. هكذا اللي طيحتيه في ال piège parce que قلتي له ماكش تقدر تجري. En plus قلت له تشي كيفارا جرى 100 كيلومتر بلا ما يحبس. إيه، تعرفيه جدك يقول لك نعرف كلش نقدر كلش. انت كي حابة تقتليه، انت كي حابة تحبسي له قلبه. جدي لا راح يجري يولي الجسم تاعو سليم، ي influencer العقل ديالو، بالك يبعد لنا على هذيك ليتيسيا، صح ولا لا؟ لا نهار كامل هو خطبوها لي خطبوها لي. الحاجة ال deuxième قال لك ال10 الاولين اللي classé و هنايا في بوفاريك يبعتوهم الماراطون واحد اخر في اديس ابابا، صح ولا لا؟ لا اللي classé في اديس ابابا 10 الاولين يبعتوهم لموسكو. في بالي انا دركا 7 ولا 8 mois جدي ما راحينش نشوفوه، محشي قلقنا. تولي لينا. تشوفي ال feuilleton ديالك، ما يقوليش ديري لي المحاجب، ما يقوليش جيبي لي الزنجبيل، c'est tout. سلامتك. جوني، حبيت نسقسيك ونطلب منك واحد الحاجة. شنو؟ والله راه حشمت. ما تحشمش جدو، ما نهضرش مع الرجال، بصح انت يا نهضر معاك. يعني ما حبيتش نتقلع عليك، انت الضيف عندنا على بالك. جدو اللي ثقيلة عليك ثقيلة عليا انايا، اهضر برك. تعرف ليتيسيا؟ إيه bien sûr، madame تاعك. ماشي قريب تولي مدام نتاعي قريب. ان شاء الله. يعني حبيت ندير لها واحد cadeau هكذا. خصك دراهم جدو. Enfin 5 ملايين هكذاك، ماشي حاجة. راه مشكل جدو، روح la poste نجيبهم لك ويجي. حبس حبس، مازال مازال. حبيت ثاني نطلب منك واحد الحاجة واحدة اخرى، لو كان تسلف لي السيارة نتاعك. نجيب بها ليتيسيا؟ لا لا ماشي ليتيسيا، باش نجيب بها رمال من الخدمة، على بالك طاحت en panne في الطريق. يا خي مرا. انت تاني بنت عمك واش بك هذا؟ صح جدو، راه مشكل. ها الفتح. وزيد لك دراهم l'essence. الله تعالى يا فاتح الدراهم يا. جدو. انت تهلا برك جدو. والله غير فحال نجم نتكل عليك انت بصح عليك الكلام، jamais تخليني نطيح. تراني هنا جدو، خسارة عليك. بصح كاينه حاجة ما خممتي لهاش يا الشاطره يا الذكية، شكون قال لك بلي جدو راح يكون مع الاوائل ويباتوا لاديس ابيبا؟ خممتي لهاش؟ انا ماشي انا اللي ندير حاجة بلا ما نخمم لها. وصيت جارنا هذاك الصامت، عطيته 20 mille، قلت له استنى جدي في الخرجه تاع زيرالدا بطونوبيلتك وقلع به، حطو في بوفاريك. حاجة ما تغيب لك انت، حاجة ما تغيب لك. واش كاين؟ واش نسيتي قولي؟ Imagine جدو يباطي ال record mondial تاع الماراثون. يعيطوا له l'équipe nationale ولا يعيطوا له في الروس ديك تبهديله، يفيقوا بلي تريشينا. ايوا قدامي جوزولك d'accord. جوني قال لك رامي حبي يهضر معاك. ما نهضرش مع الرجال، جيت يوري يهضر معاك فوق قلبي. رامي قال لك ما يهضرش مع الرجال. D'accord. جوني قال لك رامي سلف له 500,000 باش يروح للسينما مع صحابه. كاين البنات؟ قال كاين البنات. قال لك non انا رايحين صحاب في صحاب. ما عنديش. قال لك ما عنديش. وشنو؟ OK. جوني قال لك الفيلم اللي حيتفرجوه l'actrice principale مرا وشابه. عندك صح؟ شحال قال لك؟ 500. ماشي غير 500 طيرو، هاتو حتى بالزيادة. ماشي الزيادة. C'est bon خو، هيا OK. يا ربي، واش جوني ça va؟ والله ça va bien الحمد لله. قول لي ما شفت جدو؟ سي راح يجيبك من الخدمة على نص ساعة تشوفي زوج. علاش ما سحقيتي؟ ما نقدرش فيك مازال ما لحقتش. خليك نلحق نقول لك واش حقيت. ميتي حابسه، ماما ما نهضرش معاك. انا حابسه جوني. عندك زر مازال ما لحقتش، بصح اصبر كي نجي نتفاهم معاك. والله نستناك نتفاهموا. La famille spéciale Ramadan PC 22e séquence première prise. وستي قلت له بلي تشي كيف شرا. شرا وما حبيتيش تقولي لي واش شرا. ماشي حاجة واحد 5 ملايين هذا ما كان. وين راه مشكل عمو؟ عمو برضو. واش جوني ça va؟ Ça va والله bien الحمد لله. قولي باش جدو. سي جدو راح يجيبك من الخدمة على نص ساعة تشوفي زوج. كاش ما حقيتيش؟ لزقت لزقت لزقت. احكي مليح.